اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوام، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع النام. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله الكوان، طوبى للإنسان المتكل عليك. هللويا. رضيت يا
رب عن أرضاه، رددت سبي يعقوب غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها، البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. آمين يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله، فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وإصغي إلى صوت تضرعي، في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلكه
حقا ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم، وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. هللويا. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. أذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لبن. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة.
يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات. وأما أنت الأفعى وملك الحيان وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه أرفعه أستره، لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له. معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي. شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبح الرب يا كل الأرض، سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات. الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه. احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشب، وأيضا ثبت المسكونة فلن تتزعزع. يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه. تفرح الوديان
وكل ما فيها. حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب، لأنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. الرب قد ملك، فلتتهللوا الأرض ولتفرحوا الجزائر الكثيرة. سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرك أعداء الذين حوله. أضاءت بروكه المسكونة، نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها. أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده، يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم. اسجدوا لله يا جميع ملائكته، سمعت صهيون ففرحت، وتهللت بنات يهوذا، ومتعال على الشعوب فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس، وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته، وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل،
اعلموا ان الرب هو الهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا ابوابه بالاعتراف ودياره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته، إلى جيل فجيل حقه. رحمتك وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي اغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي، السالك في الطريق بلا عيب، هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإسم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون، وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض، وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. هللويا.
لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة. جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأباد. صنع ذكرى لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف. أعطى طعامه لأتقيائه. يذكر إلى الدهر ميثاقه. خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل. كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور. مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه. أمر بعهده إلى الأباد. اسمه قدوس ومرهوب. رأس الحكمة مخافة الرب. والفهم صالح لكل من يعمل به. وتسبحته دائما إلى الآباد. طوبى للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا. يقوي نسله على جميع الأجيال. المستقيمين يبارك. مجد وغنى في بيته وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين. رحيم هو الرب الإله ورؤوف وبار. صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق. لأنه لا يتزعزع إلى الدهر. ذكر الصديق يدوم إلى الأبد. ولا يخشى من خبر السوء. قلبه مستعد متكل على الرب. قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين. بره دائمون إلى دهر الدهور. يرتفع قرنه بالمجد. الخاطئ يبصر فيغتاظ. ويصر بأسنانه ويزوم. شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان. سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب.
الرب عال على كل الأمم وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض المقيم المسكين من التراب الرافع البائس من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي لأنه أمال أذنه إلي فأدعوه كل أيامي لأن أوجاع الموتى اكتنفتني وشدائد الجحيم أصابتني ضيقا وحزنا وجدت وباسم الرب دعوت يا رب نج نفسي. الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم الذي يحفظ الأطفال هو الرب. اتضعت فخلصني ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك لأن الرب قد أحسن إلي وأنقذ نفسي من الموت وعيني من الدموع ورجلي من الزلال. أرضي الرب أمامه في كورة الأحياء. أمنت لذلك تكلمت وأنا اتضعت جدا. أنا قلت في حيرتي أن كل الناس كاذبون بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني كاس الخلاص أخذ وباسم الرب أدعوم وفي نزوري للرب قدام كل شعبه. كريم أمام الرب موتى قدسيه. يا رب أنا عبدك أنا عبدك وابن أمتك قد تعطى قيودي فلك أسبح ذبيحة التهليل وباسم الرب أدعو وفي للرب نزوري في ديار بيت الرب قدام كل شعبه في وسط أورشليم. هللويا.
الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب، من يثبت لأن من عندك المغفرة من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعد عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الآبان. هللويا. اذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني ولا نعاسا لأكفاني ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة، لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولم يخلف، لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها، فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها
هاهنا أسكن لأني أردته، لطعامها أبارك تبريكا، لمساكنها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص، وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائي ألبس الخزي، وعليه تزدهر قداستي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى، أن يسكنا الإخوة معا، قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازلة على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون، لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها باركوا الرب يا عبيد الرب، القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب، يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. على أنهار بابل هناك جلسنا فبكينا، عندما تذكرنا صهيون، على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا، لأنه هناك سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح، والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا، كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة. إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني، ويلتصق لساني بحنك، إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين، انقضوا انقضوا حتى الأساس منها، يا بنت بابل الشقيم الشريرة، ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم، لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم
يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي في الطريق الذي أسلك، أخفوني فخا تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني، وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي، وأردد لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلكوا كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه، واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الظهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة، ويبيض طرق الخطاة. يملك الرب إلى الدهر، وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلز التسبيح. الرب يبني أورشليم،
الرب يجمع متفرقي إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم، المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالكسارة. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطار، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الخيل ولا يصر بساقي الرجل، بل يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. هللويا. سبح الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد قوي مغاليك أبوابك، وبارك بنيك فيك، الذي جعل تخومك في سلام ويشبعك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا. المعطي الثلج كالصوف، المزري الضباب كالرمادي، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجهه برده. من يقوم يرسل كلمته فتزيبه، يهب ريحه فتسيل المياه، المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل. لم يصنع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها لهم.